بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إذا غنكملوا مع لي زاتيتود كنا وقفنا شرحنا لو سوغير في الحلقة اللي فاتت. دابا غندويو على لو ديناميزم اللي هو النشاط. خصك تبين للبروسبي انك نشيط اكتيف. داكو كيف العاده غنقولها فيت في الناس اللي مازال ما تابوناوش، الله يرضي عليكم ما تنساوش تابوناو وفعل زر الجرس وكمل لا فيديو. لي بيرسون لي زابوني يلا نتلاقاو، نبداو على بركة الله. على بركة الله. Le dynamisme. Par quoi passe le dynamisme au téléphone؟ كيفاش كتبين ليه انك ديناميك؟ بمعنى انك نشيط، يعني باغي حيوي كيف كنقولوا، باغي تبيع ولا باغي توصل لي لانفورماسيون وكدير خدمتك مزيان. باش غتبين لي؟ هو راه ما كيشوفك ما والو، دونك سا باس باغ لا فوا كيدوز غير من الصوت صافي tout simplement. Donc le dynamisme démontre notre état d'esprit، كيبين الحاله النفسيه ديالك باينه، حيت الواحد الا كان ناشط وراشق عليه راه كيبان من الصوت ديالو انه راشق عليه وغيبيع وغيمشي مخير. واحد اللي ما راشقاش ليه مغوبش ومنفخ ما غيدير والو، نهار كله وي بونجو وي بونجو وي بونجو. داكو et traduit notre enthousiasme. Donc هاد ديناميزم كي ترادوي ولا كي بيعبر ولا كي ترجم الا بغيتي كاع بصريح العباره، كي ترجم الحماس ديالنا، لونتوزياسم ديالنا، واش انت متحمس لهاد الخدمه ولا متحمس لهاد لابيل بلوتو حيت انت كدوي مع البروسبي، ولا انت غير جاي بحال الامانه وكتقول هضرتك وباغي تمشي بحالاتك، دوز 8 السوايع ديالك وتمشي بحالاتك. Donc notre conviction ainsi que notre volonté de servir le prospect. كتبين لي la conviction ديالك. conviction جايه من le verbe convaincre، يعني كتبين لي القناعه ديالك، ainsi que notre volonté الاراده اللي عندنا de servir le prospect، يعني كتبين لي القناعه والاراده والحماس اللي عندك باش تساعد البروسبي الكليون اللي انت كتعيط ليه. هادو كاملين كيتجمعوا في لو ديناميزم. دونك خصك تكون ديناميك. اسيدي فقتي في الصباح غنسى على داكشي اللي طرا البارح ونسى داكشي اللي طرا في الصباح، دخلتي للخدمه بسم الله على بركه الله، بين لو ديناميزم. حيت حتى لو ديناميزم شكون اللي كيحكم عليك بلو ديناميزم؟ سورتو الماناجر ديالك، حيت الا ما كنتيش ديناميك هذاك النهار راه ما غتعطيش في البيع والشراء ديالك، وغتبان غتبان عليك وحتى الماناجر غيرد لك البال. دونك كاينه ليكوت ديجا دوينا عليها، سي لا ريغل دور دو كوميرسيال، من بين الاساسيات ولا القواعد الذهبيه كيف كنقولوا. partez du principe que la réponse vient du client. خصك ديما تمشي من اساس ولا من مبدا ان الجواب راه كيجي من عند الكليون. votre rôle est de l'aider à l'exprimer. راه الدور ديالك راه هو تعاونو يوصل لوي، ماشي انت اللي غتفرض عليه، حيت سي تو لوي فورس لا مان الا بززتي عليه يشري راه غادي يغيزيلي وغيغيزيلي. دونك سي با لا بين. Posez une question ouverte pour l'inviter à s'exprimer et ainsi comprendre sa problématique. كتعاونو كتبوزي عليه دي كيسيون اوفيرت راه كنا شفناها باش كتخليه يغفورميلي سي بروبو et bien valider ses besoins. هادشي شفناه ديجا في ليكوت. exploiter finement ses arguments. كتعاونو كتبقى تدرج معاه كي بحال قلتي كيفصل لك وكي exploiter. D'accord? Ses arguments pour contrer ses propres objections. باش توصل معاه les objections اللي عنده وتجاوب عليها. Gardez à l'esprit que vous menez l'entretien. انت اللي كتجيري l'entretien. انت اللي كتحكم في l'appel. N'hésitez pas à recentrer le débat dès que vous êtes en difficulté. إلا حسيتي براسك تزيرتي غتشد عاوتاني الحزام ورجع انت للبلاصه فين كنتي. داكو انت اللي كتحكم في لابيل اون جينيرال. كاينه نيميرو 4 لا ديريكتيفيتي. لا ديريكتيفيتي هي تمشي بالزربه للوبجيكتيف اللي عندك، تمشي بالزربه
Qu'est-ce que la directivité au téléphone? نخليهم يشرحوها لك. C'est mener l'entretien téléphonique sans être bien sûr dominant. بلا ما تكون بزاف دومينون. ما تكونش دومينون، انت ما تحكمش عاوتاني بزاف في لابيل، ما تخليش ليه الرأي يقولوا وما تخليش ليه فوالا فهمتي، يعني بين البينين شد العصا من الوسط. سي ايكوتي كيستيوني اي ريفورمولي. هاي داخله فيها ايكوتي يعني التوخ سودوي، هذه هي لا ديريكتيفيتي. دونك par le discours. Par quoi passe la directivité au téléphone? مناش كدوز la directivité par le discours et en respectant la règle des 4 C. Les 4 C غنشوفوها من بعد، ما ندويوش عليها دابا. المهم la directivité يعني باش توصل من باش تبدا لابيل ديالك وتسالي دغيا ويكون مقاد، خاصك دوز من 4 règles، خاصنا نشوفوها من بعد. La directivité est un moyen de rassurer votre client en lui démontrant votre professionnalisme. La directivité permet également de maîtriser la durée de votre entretien. Directivité يعني كتمشي ديريكت للهدف ديالك وكتخليك كتبين ليه انك انت بروفيسيونيل مهني كيف كنقولوا، كتخلي الكليون كتغاسوري، كتمشي ديريكت بلا ما كتبقاش تشوف، ما كتبقاش دور تحوم كيف كنقول، كتبقى تجيب ليه من الاخر. La directivité permet également de maîtriser la durée de communication. كتسمى la durée moyenne de communication DMC. D'accord, هادو كيخدموا بزاف بها لا ريسبسيون، صحاب لا ريسبسيون اللي كيحسبوا لا durée moyenne de communication. شحال دوزتي معاه من دقيقه؟ وقيلا كيتخلصوا بالدقائق ولا ما عرفتش المهم ما خدمتش في الريسبسيون و ça m'intéresse pas la réception، ومن بعد غنشرح لكم pourquoi ça m'intéresse pas la réception. المهم غندوزو للنيميرو 5 اللي هي لا personnalisation. personnalisation يعني كتخرج شي حاجه sur mesure ديالو، كتبيرسوناليزي quelque chose يعني خاصه به personnel. d'accord. قال لك l'entretien doit toujours être personnalisé، que ça soit غيكون مميز بينك وبين البروسبي ولا personnalisé على حساب الشخص بي، خاص بهاد لا بيرسون. d'accord. donc nommez votre client 3 fois lors de l'entretien. هذه مهمه بزاف بزاف بزاف. personnalisé يعني شخصي، يعني بمعنى ملي غتبدا bonjour monsieur Dupont و à chaque fois هذه راه au moins 3 fois خصك تقولها لي لو نون ديالو، خصك تبقى تقولوا ليه مره كتبيرسوناليزي، مره تبقى تقول ليه oui monsieur Dupont je comprends parfaitement, oui je comprends parfaitement monsieur Dupont. et à la fin la conclusion c'est obligatoire تقول ليه je vous remercie monsieur Dupont, bonne journée. obligatoire. بعد المرات كانت كتشوت على فيش في الكاليتي الا ما قلتيش ليه je vous remercie monsieur Dupont، الا ما ذكرتيش ليه السميه، كتسمى لا personnalisation. ça montre à votre client que vous vous intéressez à lui. كتبين للكليان ديالك انك كتهتم بالكليون، مهتم به. هذه هي بيرسوناليزاسيون. هذاك الكليان عاطيه ودينا وكتسمع ليه. راه مهمه بزاف بزاف بزاف، الله يرضي عليكم ردوا ليها البال. لا بيرسوناليزاسيون حيت بارفوا كيكون السميه كتكون صعيب تنطقها، سيرتو ملي كتعيط مثلا ديبارتمون 67 حيت كان بعض المرات كتخدمت فيه ديبارتمون 67 كيكونوا فيه السميات مثلا شويه في داخله فيهم الالمانيه، جوين زنجبي كنلقاه. داكوغ. هنا اشنو غتقول ليه؟ غتقول ليه مسيو حاول تنطق المو، حاول تنطقو ديجا. اون فوا تحاولتي وتزيرتي وما نطقتيش مزيان هو غيصحح لك، غيقول لك سوا غيصحح لك سوا غيقطع لك، هذه سيغ سيغتان. الا قطع لك الله يعاون مشى وداز واحد اخر، الا ما قطعش لك غيصححوا لك، غيقول لك نو سي مسيو فلان فلان فلاني. هنا غتقول لي désolé d'avoir écorché votre nom، وهنا غتسجل السميه اللي قال لك وغتبقى تعاودها ليه مره. داكو. الله يرضي عليكم سيرتو حاولوا تخدموا على لو ديناميزم وليكوت اكتيف اكثر من هادشي كامل، حيت ليكوت اكتيف ولو ديناميزم ولو سورير، حيت كما قلت لكم نتوما ملي كتكونوا في الفورماسيون راه كيعتمدوا غير على هادو. ملي كيمشي مثلا كيبداو يدويو عليكم فيما بعضياتهم، حيت انا كنت في هذا البوست وعارف اش كنقول، ملي كيمشي يدوي عليك كيدوي مع الريسبونسابل ديالو مثلا الفورماتور ولا الكوتش ديالك ولا شنو هو،
راه كيمشي يدوي كيقولوا ليه هاد السيد هذا راه ناعس اصاحبي، راه فنيان اصاحبي، راه ما باينه ما باغيش يخدم. علاش باش كيحكموا عليك غير بالديناميزم ديالك. الوغ الديناميزم سي تري امبورطون خويا. كون سوريون في لابيل وكون ديناميك، حاول ديما تكون نشيط، كتبين لهم الحيويه والنشاط في لابيل ديالك 8 سوايع وانت نشيط. الا كنتي هكا سوا سيغ اي سيغتان غيدوزوك وغتطلع وغتزيد. اما الا كنتي غير وي بونجور وي بونجور وي بونجور، سيغ اي سيغتان ما غتكمل الفورماسيون تيقولوا لك باي باي سون ريمونيراسيون. الوغ ردوا البال الله يرضي عليكم. كنتمنى تكونوا هاد النقاط فهمتوها وبانت ليكم مزيان. دمتم في رعاية الله. على بروشين ان شاء الله.